السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم كل متابعيني، يا رب تكونوا كلكم بألف خير. ما تنسوش تسموا بالله وتصلوا على الرسول في التعليقات، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. بصوا بقى، الفراخ دي من غير فحم، من غير شواية، من غير ما ندخلها الفرن، حاجة كده اختراع تحفة. انسي أي طريقة فراخ انتي كنت بتعمليها، أنا هقولك النهاردة فراخ كده تحفة تعمليها لولادك، تعمليها على عزومة، هتبقى سفرة تشرف. وفي نفس الوقت بقى نغير مود اللحمة ونعمل كده فراخ بتتبيلة سريعة وسهلة زي ما انتم شايفين شكلها، اللهم بارك، تحفة. وبأدق، يعني اقول لك ايه، باقل حاجه، باقل الامكانيات هتعمليها في بيتك. اول حاجه معايا بصله وطماطمايه وليمونه وبصل بودر باربيكيا ومكعب مرقه ماجي بودر وملح وفلفل. طبعا الفراخ دي مغسوله كويس جدا، ومعموله معصور عليها ليمون، وبعصر عليها برضو ليمون تاني للتأكيد. ضفت على المكونات دي معلقه من الصويا صوص، معلقه من العسل الاسود، معلقه كبيره من الخل الابيض، ومعلقه كبيره من الصلصه. قلبت كل المكونات دي في بعضها، وابتديت ان انا افتح الفراخ بتاعتي علشان خاطر اضمن ان التتبيله الجميله دي جوه الفراخ متشبعه جواها. طلعت كده واحده واحده، وابتديت ان انا احط التتبيله الحلوه قوي دي جوه الفراخ واشبعها بيها. اهم حاجه ان انت تفتحي الفراخ كويس عشان تتشبع بالتتبيله القمر دي. بعد ما تبلتها حطيت عليها معلقتين كبار من الزيت، هعملها كده بورق اسكوتش واشيلها في التلاجة لحد ما تمتزج الخليط ببعضه. سيبيها ساعة ساعتين ان شاء الله، من بالليل للصبح، كل ما تقعد كل ما تبقى افضل. جبت الجريل بتاعتي وزي ما انتم شايفين ما فيهاش لا زيت ولا دهون ولا اي حاجه. ابتديت ان انا اسخنها واطلع قطع الفراخ بتاعتي واحطها على الجريل، تاخد اللون اللي هو اللي بناخدوه من بره، اللي هو اللون الغامق بتاع المشاوي. نحط كده كل قطع الفراخ بتاعتي، وزي ما انتم شايفين قطع الفراخ بتاعتي كبيره مش صغيره. يعني انا جايبه الفرخه بتاعتي 2 كيلو، وهتستوى معايا وهتبقى دايبة زي ما انتوا شفتوها. ليه؟ لان انا بعد ما اديها الصدمة علشان خاطر تستوى معايا، انا هحط لها حوالي كوباية من المية المغلية علشان خاطر اضمن ان هي استوت. شايفين؟ شايفين ما قلبتهاش الا لما عطتني اللون اللي بناخدوه من بره، اللون الغامق. سيبيها لحد ما تاخد معاكي الدرجه الغامقه، ما تطلعيهاش بس لمجرد ان هي تغير، لا انا عايزاها تدي معاكي الدرجه الغامقه اللي احنا بنجيبها من بره. شايفين ده باقي الصوص اللي نزل من التتبيله، هحطه عليها علشان خاطر ده بيبقى فيه الملح بتاعها، وكل حاجة أنا حطيتها فيها بتبقى موجودة جواها. وهسيبها برضو زي ما أنا قلت لكم. وبعدين عملت إيه، كوباية مية مغلية كده وحطيتها عليها. بعد كده هحط بقى باقي المكونات اللي هي الكبدة والأنثى والحاجات دي. وهسيبها بقى وطي عليها أول ما تغلي غلوة، سيبها بقى خالص ووطي عليها تماما لحد ما تستوي. مش قادرة أقول لكم بتبقى طعمة وجميلة إزاي. طعمها كده بجد بجد بيبقى تحفة تحفة تحفة، وسهلة وبسيطة، يعني ما خدتش مني أي حاجة. أقطع بقى شوية طماطم، شوية بصل، كله كده جوليان واحطه عليها. واخدين بالكم ان انا ما عطيتش البصل ولا الطماطم صدمة، عشان انا برضو عايزاه يديني شكل ايه جميل كده زي ما انتم شايفين. بصوا، جبت حتة فحمة صغيرة وحطيتها كده على فول، شايفين فحمة صغيرة جدا، وحط عليها كده معلقة كبيرة من الزيت، واسيبها بقى كده تطلع الضوء. بصوا كده المنظر، شايفين قد ايه جميلة، شايفين قد ايه حلوة، قد ايه طرية، بجد ايه الجمال ده، ايه الطعم. طبعا انا مش عارفة اقطع لان هي اصلا سخنة مولعة، بس شايفين قد ايه هي حلوة وجميلة. بجد جربوا الوصفة دي ومش هتندموا. ولو وصلتوا لاخر الفيديو لايك وشير وسبسكرايب، واشوفكم ان شاء الله على خير في فيديو جديد. مع السلامة.